عالسلامة عالسلامة ومرحبا بكم، مرحبا بكم في قناتي المطبخ التونسي بإيطاليا، la cucina tunisina in Italia. ان شاء الله تكونوا لاباس يا ربي. حبيت اليوم نعمل بيتزا ونشارككم معايا في الوصفة متاعي على طريقتي انا الخاصة. اليوم خذيت 300 مليلتر ماء، خذيت 12 غرام خميرة فورية، خذيت رطل فرينة، خذيت 3 مغارف زيت زيتونة ومغرفة ملح صغيرة ومغرفة سكر صغيرة، باش نخلطهم الكليكة نعجنهم، مش نعجنهم بالباهي ونعاود نرجع لكم ان شاء الله. وهنا بعد ما عجنتها بالباهي بالباهي، حطيتها في ال moule نفسه اللي كنت نعجن فيه، عملت لها سلوفان غطيتها بيه ونرمي عليها منديلة ونخليها تخمر من ساعة ونص حتى كش 3 سوايع، قد ما تحب انت تحطها تخمر، تخمر انت والوقت اللي عندك. ومن بعد كي نجي باش نشكلها نرجع لكم ان شاء الله. بعد ما عجنت العجينة وخليتها ترتاح تخمر شويه، حطيت باش نحضر الصوص نتاع البيتزا. حطيت قصيت شوية بصل جويد وحطيت شوية زيت وخليتهم شوية هكايا، ومن بعد حطيت لهم الطماطم مكعبات مقصوصة جويده، مش خلاها تغلي كي تاخو راحتها شوية في الغليان على نار هادية، وخلاها تبرد شوية ومن بعد نرجع لكم. هذه الصوص بعد ما قليتها شوية، حطيت لها شوية نص مغرفة ملح، مغرفة صغيرة فلفل مرحي باش نحط لها لمسات تونسية، نص مغرفة اوريجانو، ونخليها تغلي شوية ومن بعد نطفي عليها. للي ما يعرفش الاوريجانو، هو كيما ريحته كيما الزعتر عندنا في تونس. وهذه العجينة متاعي تضاعف الحجم متاعها ما شاء الله بعد ما خليتها ساعتين ونص تتخمر. حضرت الطبق متاعي، حطيت فيه papier cuisson، دهنته بشوية زيت من اللوطة، حطيت فيه papier cuisson، واللي ما عندوش papier cuisson ينجم يدهن بشوية زيت وكهو الطبق، ونحلها في الطبق ونعاود نرجع لكم ان شاء الله. هنا بعد ما حليت واحدة كبيرة للعيلة الكل وواحدة مدورة كيف ما هكا باش نعملها بال acciuga، خاطر عندي شكون في العيلة ما ياكلش الفرماج، ما يحبش الفرماج. حضرت الصوص متاعي، حضرت الموتزاريلا زوز انواع، واحدة مجففة والاخرى فرشكة، وباش نحطهم في ال four على درجة حرارة 220 درجة، حكاية ربيع ساعة كيما هكاكا، وإن شاء الله نشوفها طابت ونوريها لكم إن شاء الله. هذه البيتزا الأولى حضرت اللي بال acciuga، ريحتها ما نحكي لكمش. خلطت شوية زيت بالاوريجانو ودهنت لها الأحراف نتاعها كي بالزيت ولا زيت زيتونة والاوريجانو، حطيت عليها كعبة زيتون وشوية basilico، وصحة وبشفا ليكم. وهذه البيتزا اللي بالفرماج حضرت ما شاء الله، نقص لكم tranche ونوريها لكم ما شاء الله ما شاء الله. شوف tranche ما شاء الله بالموتزاريلا، ما شاء الله ما شاء الله، بنين مش normal.